16 pièce بثمن اللي هو زوين بزاف. ديما امرقوب. السلام عليكم ورحمة الله. هاي تيبوس، جمعه مباركة ان شاء الله باش ما تمنيتو، ومرحبا بكم كما العادة عند سيبوس، حي الهدى اكادير او في تيكيوين اكادير. يوميا كما العادة البرومو اللي هو زوين بزاف، كيفرحونا هاد البروموات اللي كنديروا باش كيستافدوا منهم كاع العائلة ديال سيبوس. هاد البرومو هذا من نهار 5 شهر 5 اليوم الجمعة حتى نهار 15 5، 10 ايام ديال البرومو باش نيت يستافدوا منه الناس اللي منهم. تبارك الله، هاد الشوكولات هذا فيريرو، ضرب على الشوكولات اخويا باش الناس يعرفوا باللي راه كاين. اللهم بارك، انت سير اخويا، زيد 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 زيد. كاين اللهم بارك la quantité، سير اسيدي سير. كاينه la quantité اللهم بارك، اللي هو هذا الفيريرو هذا غادي نحلوه ان شاء الله باش تشوفوا شحال فيه، تقريبا 16 pièce بثمن اللي هو زوين بزاف. فيريرو هذا كيتراوح حتى ل 70 درهم، عند سيبوس ب 40 درهم البرومو، وباش تذوق فابور باش تاكل ان شاء الله. مرحبا بك، اجي كل معنا الشوكولات ودعي معنا، وتبارك الله عليكم وبصحتكم وراحتكم. ديما امرقو.